ميكروب في الدنيا، ولا ميكروب، ولينا سيرتنا على كل لسان. هذا هو اللي اغتصب بنته، هذا المغتصب، هذا الداير، هذا الفاعل، هذا زنا المحارم، هذه اللي مسخوطه، هذه مسخوط امها، هذه مسخوط جدها، هذه مسخوط. ديك الساعة هضروا قبل ما نوصلوا لهذا الشيء هذا، لان هذا الشيء راه كبير ماشي صغير. هذا الشيء احنا ما سمعنا به هذا. الله ينجينا، الله يستر، الله يستر، الله يحفظ، الله يستر مع الله يحفظ. هذا الشيء راه ما يقد عليه حتى شي واحد الا اللي قاطع يدو من يد الله. واخا تكون بنتي كتعايرني ولا كتقول لي ولا كتكذبني ولا يعني ما معاياش مزيانه، ما يكونش السخط كاع. ماشي نقول لك اخر ما كاين هو السخط، لا، ما يكونش كاع. نغضب عليها، نجليها، نصيفطها. الا قهرتني نجليها، نخرجها ولا نخرج انا ونخليها هي في الدار وما نسخطش عليها. رغبوني الناس فاش بغى يردها، فاش ولات دارت به وبغى يردها، ورغبوني الناس وصيفطوا لي الناس في التليفونات والاوديويات وقالوا لي كنت منك. المهم خالتي ما تخليش يردها، خالتي راه غتولي غير المشاكل، خالتي راه غتولي غير الانتقام هذا. وعييت انا نبرح، راه ماشي غرض هاد الصالح، راه هاشي راه عييت. وقالوا لي الناس قولوا لها السخط رضا ما تردهاش. قالوا لي الناس جبدي بزولتك وحطيها له سخط ورضا وقول له ما تردهاش اولدي. وما قديتش انا، ما باغياش، لان عارفه شنو كاين، عارفه ما راجعاش على الربح، راجعه على الانتقام. وكنعيط يا ربي هذا الانتقام كيفاش داير. وها حنا وصلنا له، وها حنا وصلنا له، ماشي عاد وصلنا له دابا، هادي عام وحنا كنقاسيو. وما قديتش، كنقول لازم محمد ما ترداش، ونسيتي شنو دوزت عليك، ونسيتي شنو قالت فيا، وشنو قالت في اختك، وشنو هادي وشنو هادي وشنو هادي. خرجت بالحوحتي بالهضره، ولكن ما نسختش. وكان شي وحده مسخوطه حتى هي من والديها، كما كيقول لك انا كنت مسخوطه مع امي، كون كان شي وحده مسخوطه مع والديها وكان ما نخلي نعري راسي ونتفو، ما نخلي نسخط كما دارت هي على يسرى في الخلا ديال اليوتيوب، ونسخط انا ونتف راسي ونضرب راسي وما نقصرش وطلع لي القانه وانا طالعه. ما قديتش. هي عجبتها الظروف فين قلتها لكم، هذه عام، هاد الهضرة داز عليها اكثر من عام، اكثر من عام، ومني داز على هذا الشيء هذا وانا عاد كنبوح بها دابا عاد. ما قديتش، ما نقدش نخرجها، ما نقدش نسخط على وليداتي. الله يستر، الله يستر، واخا يكونوا كيف ما بغاو يكونوا، انا راضية عليهم قد من السما للارض، انا راضية عليهم قد من حبه الرمل، الدنيا واخره. كما رضاو علينا حنا والدينا وكانوا كيقولوا لنا هكا، با الله يرحمه كان كيقول لي الله يرضي عليك قد ما شافت عيني الخضرة واليابسه. حتى انا كنرضي عليهم قد ما شافت عيني الخضرة واليابسه، وكنرضي عليهم قد البحر والحوت اللي في البحر وقد الشجر والحجر. ما عنده عدد الرضا، ما عنده عدد. والسخط الله يستر، الله يستر، ابدا ابدا ما نسخطوش ابدا، حنا ماشي مساخط باش نسخطو. المهم هذا ماشي موضوعنا، موضوعنا اليوم على الصلح. فين كنتم ملي كان وقت الصلح؟ ودابا كما قالت يسرى، والله شي واحد لا دخل، والله شي واحد لا صور. وعندكم تستغلوا غياب السي محمد ولدي، تستغلوا غيابه ما كاينش، وتقولوا ارا نمشيو ما تما غير العيالات. راه العيالات وما ادراك من العيالات، العيالات الحرات اللي جالسين في الدار، راه والله لا كانت لكم يخرج المكب ديالنا على وليداتو وليه واسع النظر. انا غادي نسكت ما غنهضرش. دابا هو اللي راه تقرع وعرف القبيحة والمليحه، ولا هو ولا بناتو، دبر راسو. اما دابا فاش هو ما كاينش، راه والله لا كانت لكم، والله لا كانت لكم، والله لا ضحكتوا علينا، والله لا جيتوا صورتونا، والله ما نديرو يدينا في يد شي واحد، لان ما كايناش المحبة. المحبة كون كانت كاينه وكان بانت النهار الاول، ماشي حتى خنازو شموه. ملي خنازو شموه صافي صافي، ما بقى صلح، ما بقى تهضره، ما بقات كلام، سالينا سدينا. اللي عنده الشغل يمشي يقضيه. دابا غير كتطلعوا خانتكم بهاد الهضرة الخاويه. اصلا ما عرفتش انا واش باغيين نتوما من قلبكم ولا غير كتطلعوا الخانه. الا كنتو كتطلعوا الخانة راه غير كتطلعوها غير على الخوا الخاوي، راه ما كاين شيء. ولا كنتو كتهضروا بنيتكم كذلك راه ما كاين شيء. خذوها نصيحة من عندي بالله، راه ما كاين شيء، ما كاينش الصلح ابدا. واخا الصلح ربي كيبغي اللي صالح واللي يبغي اللي هذا يدخل بخيط ابيض. دخلنا بخيط ابيض ودخلنا بخيط كحل ودخلنا بخيط احمر، بدون فائده، بدون فائده. انا ما عمري ما شفت انا اللي وصل لهذا الخنز كله، للسخط والمصايب كلها الكحله، ونتصالحوا. كي غدير عيني تجي في عينك. انت تهماني باكبر الخبات، كي غدير تجي عيني في عينك. انت باغي توصليني ل 30 عام د الحبس نرشا. انا في عمري دابا 40 عام مثلا، وتصيفطيني ب 30 عام هي 70 عام، يعني صافي خرجت راشي ونتصالح معاك. سبحان الله، هذا الخير كله في الدنيا. هادشي علاش درتوه؟ حيت ما طلع لكم والو، حيت عارفين راسكم خاسرين، والخسران هو. وهذا الشيء اللي كديروه دليل على الخسران اللي حسيتو به وعرفتوه، شميتو ريحه الخسران. هذا هو الدافع اللي جعلكم تبدلوا عاوتاني، ديروا موجه واحدة اخرى تركبوا عليها، تنسيو هذيك الموجه لهاد الجهة وتركبوا عاود على موجه واحدة اخرى. الا ما ركبتلكمش الموجه ديال طرطق لها عرق في راسها وتشلات وراها في الطبيب الفلاني، كلشي داكشي على فشوش عايقين بهم الناس، وسولوا الناس وعرفوا الناس بلا داكشي كذوب، وشافوا السمطه كتعلق في هاد اليد وتنسى عاود تعلقها في اليد الاخرى، وشافوها الناس كتسوق بيديها عاديا ما فيها لا سمطه لا والو. ما نجحتلكمش هاد الخطه، باغيين عاوتاني نديروا خطه الصلح. يا والله لا كانت لكم، والله لا كانت لكم. هذا راه ماين السي محمد واجركم على الله. وراه السي محمد خلى مو ركيزة في الدار، وخلى يسرى ركيزة في الدار، وخلى لبنى لالاهم لبنى ركيزة في الدار اللي غتخور لكم عينيكم. اجيو دقوا، اجيو دقوا، جربوا، جربوا، اجيو دقوا، جيبوا الحوليه ولا جيبوا الجمل ولا جيبوا العجل، الطباله والغياطه، ويجيو تلقوا الكاميرات وجربوا. يا والله لا كانت لكم، انا كنقولها لكم ونعاود، والله لا كانت لكم. غير حيد، غير محي من بالك، محي من بالك هاد الخطة. عاود بدلوا خطه واحدة اخرى، شوفوا شي خطه واحدة اخرى اللي تنجح لكم، يمكن نقدر تنجح لكم. بحال هاد الشيء هذا ما فيه رجوع، صافي صافي خنزات ولا عط الله عطاه. ما بغيناش تخنز النهار الاول، وجيت كنرغب ونزاوق واخا تبهدلت وتحشمت، قلت ماشي مشكل، الله يجعل كلشي لله. وجبت الولد معايا. دابا المشكل تحشمت وتبهدلت وتهانيت وانا سحاره وانا وانا وانا، وهزيت الولد وخرجت، وهي ما تحركتش فيها شعره تقول لي راني ولدي. باش تشوفوا قمة الغباء، قمة الكلاخ، قمة الحسد، ما عندها شي تفسير كاع. دايا لي ولدي غادية به وهي سحاره، ودايا ولدي وغاديه وهانيه يتقتل داك الولد وقيله، ولا دير له السحور وتخليه مسكين مريض ديما. ولا يا ولدك اللي دايرة معايا ما عش عليك، وهزيتو وجبتو ودرتو في حجري ودرنا الفيديو، لا دخلتو دوروا قلبوا على الفيديو وتصيبوه. فاش جيت من عندها جايبه معايا، ديتو معايا حيت كانوا جالسين معايا، ومني خدنا هذا جبتو معايا، حيت اصلا الولد ماشي هذيك اللي واقفة ماشي مو، غير كادر، لا حنان لا محبة لا يصرصر ويقول لي نبقى مع ماما، يشد في ماما ويبقى مع ماما. واخا نقول له انا يلا معايا ولدي، يلا معايا ولدي، ما يبغيش والو. مو واقفة كي الكادر، هو مسكين غادي معايا، ما حش بالامومه، ما حش، ما عندهاش واحد لا هي ما عندهاش واحد الكبده كتوزوز لداخل. كذلك نفس تبادل، نفس الشعور. كما هو ما مهولوش يقبط فيها ويقول لها ماما نبقى معاك، كما هي عاوتاني ما هماش تقول لي اري لي ولدي، اري لي ولدي، اري اولى به. تا في الختانه فاش جبنا له الحجام ودرنا له الحنينه ودرنا له على قد حالنا العشاء على قد حالنا وختناه، مصيفط له جوج شريوطات في الخنشه د ميكا، هاك دي هادو لخوك. ديك الساعة حيت مازال كيدير الكوشة ما عندك ما ديري به، عندك غير تخدمي. ولكن هذيك اللي بقى بلاه عارفاها مرا ونص وعارفاها غتهلا فيهم، ما كاين فيها ما فيها لا سحر ولا دغل، عارفاها. ولكن ولادك مخلياهم وكتخدمي على راسك وتدق فيها هي بلا سحاره، تدق في ظهري بان انا سحاره. ايوا كما قلت لكم تذكروا الفيديوهات القدام وتشوفوا حتى اللي ما شافش، اما اللي شايف راه شايف. وتختان وحملته في ظهيري وشريت له الحليوه وسكتو وبدلت له الكوشة ودرت له الدواء ودرت له الفاصمه، راعيته حتى برا، درت له حويجاتو ودرت له سريولو ودرت له شغالو، قيدناه في الروض حتى الولد صافي تقيد في الروض وما بقاش فيه لا شطنا لا والو. عاد هي جاية مور ولدها، وانا الله يجعل داكشي لله في سبيل الله، ماشي على وجهها هي، لله. وولاد ولدي ماشي برانيين عليا. دابا الا جاو نقابلهم، دابا الا جاو في هاد الساعة نحمل ونقمل ونخرج وندوش وندير كلشي بلا فخ مع الله، راهم ولادي. ايوا نتلاقاو في شي فيديو ان شاء الله ما احسن من هذا باذن.